اوعي تكوني لسه بتشتريه من برّه، ده بأقل تكلفة هتعمليه في بيتِك وهتفرّحي أولادِك، لو جرّبتيه بقى بطريقتي دي عمرِك ما هتشتري كريب تاني من برّه، علشان عاملاه معاكِ أحلى من بتوع المحلات ب100 مرّة، هاخلّيكِ بقى أستاذة فيه، كل اللي هياكله من إيدِك مش هيصدّق إنِّك عاملاه في البيت، هاعمله بقى النهارده معاكم بطريقة سهلة جدًا وبسيطة، علشان أي حد فينا يقدر يعمله في البيت ويطلع بالجمال والحلاوة دي كلّها، وكمان هنعمل مع بعض العيش الجميل بتاع الكريب، يالّا بينا بقى نعمل أول خطوة في تحضير الكريب. وهي علشان إحنا هنعمل الكريب بالفراخ، فأول حاجة لازم نحضّرها هي الفراخ، هنجيب طاسة على النار هننزل فيها بشوية حلوين من الزيت، أهم حاجة الزيت بتاعِك يبقى سخن علشان أول ما تنزلي بالفراخ تاخد صدمة كده وما تنزّلش أي سوائل منها، وهتقومي فرداها في قلب الطاسة، وطبعًا اوعي تقلّبيها برضه علشان ما تنزّلش أي سوائل، وهتسيبيها لغاية لمّا تنشف معاكِ وتبقى بالشكل ده كده. وبعد كده قومي بتقليبها، طبعًا أنا مستخدمة صدور فراخ مقطعاها إلى مكعبات صغيرة جدًا زي ما أنتم شايفين كده، ولمّا تقلبيها تقليبة حلوة تنزلي عليها بالتوابل، ودي التوابل الأساسية بتاعة الفراخ اللي أنتِ هتحطيها، دي بقى بتخلّي طعمها في حتة تانية خالص، طبعًا معانا رشة بسيطة من الفلفل الأسود، معانا ملح، توم باودر، بصل باودر، معانا بابريكا. وهتنزلي بالتوابل دي على الفراخ وهتقلبيها كده تقليبة حلوة، بسم الله ما شاء الله عليها، شايفين الجمال؟ وطبعًا الريحة ما تتوصفش، الريحة جميلة جدًا ولذيذة، طبعًا هتقلبيها كده تقليبة حلوة، وبعد كده هتغطّي عليها وهتسيبي الفراخ بتاعتِك لغاية لمّا تستوي معاكِ، وده شكل الفراخ بعد ما استوت معانا وبقت جاهزة، بسم الله ما شاء الله عليها جميلة جدًا وريحتها تجنن، تعالوا بقى نشوفها عن قرب، بسم الله ما شاء الله عليها جميلة جدًا، وبكده الفراخ بتاعتنا بقت جاهزة. ويلا بينا نعمل تاني خطوة وهي تحضير عيش الكريب الجميل. دي طبعا شكل المكونات اللي احنا هنحتاجها دلوقتي في العجينة، وهقولها معاكم دلوقتي بالتفصيل. اول حاجة هنجيب الخلاط بتاعنا وهنزل فيه بكوباية ونص من المية، وربع كوباية من اللبن، وتلات معالق كبار من الزيت، وبيضة، ومعلقة كبيرة من السكر، وكيس من الفانيليا، وكوباية ونص من الدقيق، وهنضربهم كده كويس في الخلاط لغاية لما ينعموا معانا تماما. وبعد كده هنزل كده بالخليط كده في بولة، وطبعا ده بيكون كده السمك بتاع الخليط ما بيكونش خفيف ولا تقيل قوي، بيبقى في المتوسط، بيبقى بالشكل ده كده. وبكده عملنا معاكم العجينة. تعالوا بقى كده في صينية على البوتاجاز، او لو عندك طاسة اي حاجة يعني، هنزل كده بمعلقة بسيطة كده من الزيت، معلقة صغيرة خالص، وكده هنعملها بالفرشة كده وهنوزعها كده على الصينية كلها، وهننزل كده بالخليط بشوية صغيرين، وهنلفهم كده بالشكل ده كده لغاية لما الخليط كده يتوزع في قلب الصينية كلها. بس اهم حاجة نسوي عيش الكريب ده على نار هادية علشان ميتحرقش معانا، ولما يتحمر معانا من تحت كده هنقلبه بقى على الوش التاني ياخد لون. طبعا انت اللي بتتحكمي كده في لون العيش اللي بتاع الكريب، طبعا انت لو عايزاه متحمر اكتر من كده ممكن تسيبيه، طبعا لو عايزاه ابيض برضو ممكن تتحكمي فيه بالشكل ده كده. وهنقلبه برضو زي ما انتوا شايفين كده، بسم الله ما شاء الله، حاجة جميلة جدا وتستاهل التجربة. ومش عايزة اقولكوا على طعم العيش ده اصلا يتاكل حاف من غير اي حاجة خالص. وبكده عملنا اول واحد معاكم، تعالوا ما نجرب معاكم واحد تاني. وزي ما عملنا في الطريقة الاولى هنعمل في الطريقة التانية، هننزل كده بمعلقة من الزيت وهنوزعها كده في الصينية، وهننزل كده بشوية صغيرين كده من العجينة بتاعة الكريب، وهنحاول كده نوزعها في الصينية كلها. وطبعا لما تدينا لون من تحت هنقلبها على الوش التاني، وهنقلبها كده بالشكل ده كده. وطبعا زي ما قلتلك انت اللي بتتحكمي كده في لون العيش بتاع الكريب، طبعا انت لو عايزاه اغمق من كده ماشي، عايزاه فاتح ماشي، طبعا كل حاجه ترجع لك انت. وبكده عملنا العيش معاكم، بسم الله ما شاء الله طالع جميل جدا. ودي كمية العيش اللي احنا عملناها كلها، وبكده عيش الكريب الجميل بقى جاهز معانا. شوفوا بسم الله ما شاء الله عليه طالع ناجح وجميل جدا. طبعا طريقته سهلة جدا وبسيطة، بس اهم حاجة الطاسة اللي انت هتستخدميها هتبقى طاسة تيفال علشان العيش ملزقش فيها. ويلا بينا بقى نعمل احلى سندوتش كريب في العالم. هنجيب طاسة وهندهنها دهنة بسيطة جدا من الزيت بالفرشة كده، وهتوزعي الزيت في قلب الطاسة بتاعتك بالطريقة دي كده. وهتجيبي عيش الكريب الجميل هتنزلي كده بواحد في قلب الطاسة، طبعا النار عندك على درجة حرارة متوسطة علشان العيش ما يتحرقش معاكي. وهنطبق العيش نصين بس الا حتة صغيرة زي ما انتوا شايفين كده، وهننزل بالجبنة الموتزاريلا بتاعتنا، وهننزل بالفراخ والزيتون والفلفل الحراق. طبعا ممكن تستخدموا مكعبات طماطم صغيرة جدا بتخلي برضو طعمها جميل جدا، وهتنزلوا بالكاتشب والمايونيز. وبكده عملنا احلى سندوتش كريب، وهنسيبه بقى مفروض لمدة دقيقتين لغاية لما ياخد لون بسيط كده من تحت. وهنطبقه بالشكل ده كده، هتلفيه كده زي المثلث الاول، وبعد كده هتطبقي المثلث ده على الحتة المتبقية، وبكده السندوتش بتاعنا بقى جاهز معانا. هنسيبه بقى ياخد لون من تحت، وبعد كده هنقلبه على الوش التاني ياخد برضو لون.
واهم حاجة الجبنة اللي جوه كده تسيح معاكي، وبكده احلى سندوتش كريب ممكن تاكلوه. بسم الله ما شاء الله عليه، جميل جدا، وان شاء الله لو جربتوه هيعجبكم جدا. بس اهم حاجة التسوية تبقى على نار متوسطة، علشان العيش ما يتحرقش معاكي بسرعة والجبنة تكون لسه ما ساحتش. وطبعا انت ممكن تحشي العيش ده لو مش متوفر عندك الفراخ، ممكن تحشي سجق او لحمة، او لو عندك بانيه او بطاطس بتكون جميلة جدا. وطبعا انا كملت بقى الكمية اللي عندي كلها بالطريقة دي كده. مقولكوش بقى يا بنات طعمه جميل جدا. طبعا انا ما بشتريش كريب خالص من بره، من يوم ما جربت الطريقة الجميلة دي. وطبعا كل اللي كل منه انبهر من كتر جماله وحلاوته وطعمه اللذيذ. لازم تجربوا الطريقة دي كده يا بنات، علشان جميلة جدا. طعمها احلى من اللي احنا بنشتريه من بره ب100 مرة. حاجة بقى جميلة انت عاملاها في بيتك مفرحة اولادك. لازم بقى تجربوا الطريقة دي كده وتقولولي ايه رأيكم فيه. ولو عجبتكم الطريقة بقى ما تنسوش تشتركوا في القناة، علشان هنعمل مع بعض حاجات حلوة كتير. واشوفكم في فيديو جديد ان شاء الله مع وصفات احلى واحلى مع بيت الخير، وبألف هنا ليكم.